السلام عليكم. اليوم انا سبارك طالب وعزوز وحسون راح تشوفون الحين بعد شويه. رايحين الزور، راح نسبح، راح ننط مرتفعات للبحر، راح نسوي تحديات انا وسبارك. ها طالب تسوي معنا؟ يلا نشوفكم هناك. هاك شو اسمه، قاعد اصور فلوجات الحين. كفو بس بالعربي عادي وناس. زين اي ادري صار لي سنه نيفر بين بارت اوف فلوج بيفور وناس. شو تبي لي؟ تبي وضعي شي تبي وضعي شي هايب ولا تبي وضعي شي عرفت من الباك جراوند؟ لا هايب لازم تقول هايب. هايب بس. شوفوا هذه الكرة اللي راح نلعب فيها. نقيس الحرارة. زين دافي. يس يلا كلنا بقى انت بس. نو بريشر. يلا فورتكس يا جماعه. فورتكس ترى حركه شوي صعبه، لازم يلتف 360 بعدين فرونت فليب، مو فرونت فليب يلتف نفس الوقت. ايوه مالح. ها يتعاونون هني. اطول هتخسره. يس واحد ما راح اطلع. ما اطلع سوى كروس. شلون لا طق ورا مستحيل. نط ورا ما احوش. يا روحي ها انط باك، اطق الطوفه بيدي اطب المي بس نط عالي. خش الطوفه بس. يلا اذا فزت عليك راح تصمل، اذا فزت علي ما تصمل. فيس داون. يلا بيروح على شكل. يلا اخذ عاد شوف. ما الومه ترى بعيد الطفه وايد. انا واقف شي ما احوش. يبيك شوي طول بس. بقعد هني احط رجلي مني واسوي جيرة. نايس. نايس. انزل تحت وضغط. لا كان
واحد. وحاول تقول إلى هون أنت آخر مرة يلا شطي. آخر مرة سوي شيء. يلا الفوز سويها. كيفك؟ صمال دبل فرونت فليب. الحين دور سبارك يسويها. وحش. فتحت كيف؟ ايه اجين. اوه ماي جاد. سبارك دائما يبعد اخر شيء. يلا الحين راح اجرب دبل فرونت فليب اخر مره. ضاعت الخيشه يومين. شفت سويت دبل فرونت. يس صح. واو. بس هذه نهاية الفلوج. يا بالعيد. ولا زلقت اقوى زلقه هاي. بس خلصنا الفلوج. بطارية كاميرتي شوية وتخلص. هم بطاريتي يعني خلصت. بس